السلام عليكم شباب. اليوم جتنا هاي اللابتوب الأزوز. قصتها شوية غريبة. هاي اللابتوب شاربة عصير كرز. مختصر مفيد. هذه صاحبها قالب عليها قلاص بعصير كرز. يعني ربطت الشاحنة، انا شيكتها ما اشتغلت، خلينا نشيكها سوا همين. طبعا بالمناسبة موديل هاي اللابتوب اكس 540 ال اكس 540 ال اسوس. نربط الشاحنة، يشتغل ضوء الشحن مثل ما تشوفون، ضوء الشحن يشحن، ولكن ندوسها ماكو اي، ما تشتغل نهائيا. خلي نفتحها ونشوف شنو مشكلتها. شوف هاي العصير بكل مكان. وضعها ما يطمن والله. شوف الوضعية، كل مكان نازل المحلول عليها. شوفوا زين. خلينا نتأكد من سلامة البورد قبل كل شيء. شوف وضع البورد. بورد الشاحن، نرفع الفولتيات، سكت صاغلام. زين، هذا الموديل زر التشغيل يصير على الكيبورد هنا، فندور على فولتية التشغيل على زر التشغيل 3.2 على الكيبورد. اعتقد البورد وضعه تمام، ممكن يكون الكيبورد خربان. خلينا نتأكد. يعني بما انه فولتية التشغيل موجودة، فهذا الشي طمن بخير. خلينا نعمل شورت بين البن الاول اللي عليه الفولتية وبين الارضي، نشوف تشتغل لو لا. والله واشتغلت. حلو مثل ما تشوفون شباب. اذا اللابتوب شايفه كل هذا الضيم وشاربه عصير كرز الا بازعة، وبعدها شغالة ما شاء الله. بهاي الحالة معناتها عندنا مشكلة بالكيبورد يا شباب، كيبورد عاطل. راح اجيب الكيبورد حتى نبدل الكيبورد ونرفع البورد سوا. ننظف الكاسة مالها او الكيس، ننظفه من العصير، وننظف البورد من العصير. واذا بيها مكانات محروقة راح ننظفها بالثنر، وبعدين نرجع نسخنها بالفلاكس ونشوف النتيجة ان شاء الله تكون مرضية. خلينا نربط لنا فرد ماوس خارجي حتى نطفي اللابتوب حتى ما تتضرر. راح اطفيها وامن الكيبورد وارفع البورد سوا، نرفع البورد سوا وننظفه ان شاء الله. خليكم معنا شباب. لقينا الكيبورد، هذه كيبورد صفر طبعا. خلينا نعمل تجربة قبل ما يعني نفلش البورد. خلينا نتأكد انه الخطوط سليمة، خطوط النقل
نشغلها من اشتغلت من الكيبورد تمام. هذا اللي كان هامني انه ما يكون بها قطع بخط خط 3 فولت. شباب بس المهمة راح تكون انه ننظف البورد وننظف القاصة او الكيس يعني نبدل الكيبورد مالها. فخلينا نبلش على بركة الله. بمناسبة شباب طبعا هاي السوائل اذا ظلت على البورد ممكن انه تعمل مشاكل بالمستقبل، ولهذا راح ننظفها بالكامل حتى لا يعاني من الزبون من اي مشكلة بالمستقبل. يعني يمكن مصلح ثاني يقول لا انا اكتفي بتغيير الكيبورد. لا صديقي، راح تبدل الكيبورد والسوائل راح تبقى على البورد وبيها لزوجة وبيها شكر. هاي بمرور الوقت تدمر البورد. فحتى تكون شغلتنا مضبوطة 100% لازم يتنظف البورد بشكل جيد وما يظهر عليه آثار السائل المسكوب أو عصير الكرز. يا أخي تحب كرز هاي الحاسبة. ما أحكي لكم عن الدبق الموجود. حتى السوكتات مدبقة عندنا. طبعا راح تسألني شلون راح تنظف هذا الدبق. يمكن يتبادر لعقل بعضكم انه ننظفه بالكحول او الثنر. اقول لك لا، متوهم صديقي. بالنسبة للسكريات المادة المذيبة مالها هي الماي، فلازم ننظفه بالماي. فراح نجيب محلول يكون يحتوي على الماي، يعني مثل مايو زاهي او مايو محلول اخر ننظف فيه حتى نطيق ننظفها بشكل مضبوط يعني. خلينا نبلش بشغلة. راح ننظف اول شي الكيس مال الحاسبة. نجيب لي محلول واجيكم ثواني. هاي شباب مثل ما تشوفون طبعا نتلافى السماعات، ما راح نخليها ما يصير عليها لان احتمال يأذيها. شباب مثل ما تشوفون بالنسبة للكيس نظفناه بالكامل يعني على قدر الممكن يعني. هذا الجزء الأول خلينا نخليه بصفحة باعتباره كمل يعني. نجي نبلش بالبورد.
شوف طبعا بالنسبة للبورد، البعض يستغرب شلون تخلي عليه السوائل بيها ماي. ماكو اي مشكلة شباب، طول ما انه البورد ما عليه مصدر طاقة، ما زال ما عليه مصدر طاقة، ما راح يتأثر ما راح يتأذى نهائيا، وراح يتأثر بالسوائل. بس على شرط انه بعد ما تقوم بهاي العملية لازم يعني تحافظ على انك تنشفه بشكل جيد جدا. يعني هسه انا راح اخلص التنظيف، وبعدين راح ان شاء الله انشفه بالكاوية. الكاوية طبعا الحرارية اللي تنفخ الهواء الحار، مو الكاوية القلم طبعا. هاي الطريقة الأصح والأمثل لتنظيف المواد اللي تحتوي على شكر، كالكولا، الشاي، العصائر. يعني لازم تعمل له تنظيفه بهاي الطريقة، وإلا تظل السكريات مع الرطوبة تتفاعل وتدمر لك الكارت كله. طبعا راح اضربه هوا همين. خلينا ننظف. ايه يا شباب، نكمل التنظيف. راح ننظف هذا البورد الثاني اللي هو يربط عليه الدي في دي والهارد. حرص على تنظيف السوكتات بشكل جيد. يعني اهم شي السوكتات اللي تقعد بيها القطع تكون نظيفة 100%. يعني هاي لانه السوائل تعمل بيها عزل، او المحاليل تعمل بيها عزل، يعني تتأكسد. نجي على اخير مرحلة، ننظف الفان. مع الرام ما شفتوا عليه اي سوائل، فالرام راح يظل، ما راح ننظفه، غير انه نقطة هنا واحدة. يا شباب طبعا على فكرة هذا صار عصير كرز. عاد ما تعرف عصير كرز غير شي، ما ندري. بس لا، هو لونه مال كرز، يعني ان شاء الله يكون رجال صادق معانا يعني.
تقريبا خلصنا شباب. كارت الواي فاي طبعا نسينا. بعد هاي العملية لازم تنشف القطع. عندك كاوية نظف يعني حرارية نشف فيها، ما عندك استخدم الفير ما تنشيف الشعر، هذه تقدر تستخدم الفير ايضا. البطارية ما لحينا عليها بماء اصلا، ماكو داعي. والفان ايضا هم ما طخ ماي كثير. شباب مثل ما تشوفون يعني المرحلة المهمة انتهينا منها، واللي هي تنظيف البورد وتنظيف القطع كلها من العصير. فخلينا نطبق الحاسبة ونخليها على شغلة التبديل مال الكيبورد اللي هي اسهل شي تقريبا. هنخليها على اخر مرحلة. راح ارجع اثبت خلينا نطبقه سوا شباب. بسم الله. نسينا الرام يا شباب، نسينا الرام. هذا البرغي مثل مساحيق طبعا هذا البرغي مثل مساحيق الغسيل، 3 في 1. يمسك الدي في دي، يمسك الهارد، يمسك البورد. هسه الامور قاعدة تحصل. اكو برغي ما اعرف مكانه. اعتقد هذه بالضبط. هسه كملنا هذا الجزء كله. عندنا مرحلة واحدة
بس مرحلة تبديل الكيبورد شباب. خلينا نبدل الكيبورد سوا على السريع. طبعا تبديل الكيبورد لا الموديلات شوي يصير بيه صعوبة. ليش؟ هاي القطع البلاستيك اذا تشوفوها لازم تتكسر كلها بهالطريقة، تنقص بالسكينة. انا قصاك ويشيلها بالكاوية. المهم شو ما يعجبك سويها، تشيل هذول كلهم وترفع الكيبورد وترجع بعدين ورا ما ترجع الكيبورد الجديد تلحمهم قطعة قطعة. لو مدبق تدبيقة اللخت الكذب. شوف هاي الكاسة شبعانة دبق. هاي الكيس العلوي ننظف له. نفتح الماوس ليكون الازرار مالهم من شاربة عصير. طبعا الامور اللي بيها بلاستيك شباب مثل هذا هسه بيها بلاستيك وبيها كارت الكتروني. فاللي بيها بلاستيك لا تلحن عليها بالحرارة، لان احتمال الحرارة الزايدة تقوص لك البلاستيك. انتبه على هاي النقطة كثير كثير حتى لا تندم. طبعا شباب اكو احتمال كبير كثير انه التاتش باد، اكو احتمال كثير كبير انه التاتش باد ما راح يشتغل، يعني مثل ما تشوفون هاي المكان خايسة بالكامل. هذي حيل الاي سي اللي على التاتش باد. ارجع واكرر الامور اللي بيها بلاستيك، خاصة البلاستيك الضعيف مثل هذا. يعني هسه تشوفون على سخن على 100 درجة. غرض تنشيف، غرض ما الشعل. ها توكلنا على الله اخوان. هاي الكيبورد الصفر. هسه مرحلة التثبيت شباب.
شباب ثبتنا الكيبورد مثل ما تشوفون، صار بأبهى وأحلى صورة. باقي عندنا تطبيق اللابتوب ونعمل له فحص عام، وإذا كل شي تمام نسلمه الصاحبة تكون منتهية. حتى الفليكس مال التاتش باد شارب كرز يا شباب. بسم الله. عندي احساس التاتش باد ما راح يشتغل شباب، بس ان شاء الله يكون احساسي ما بمحله. نشغل. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا البايظ صفر بايظ صفر لان رفعنا البطارية، فراح نرجع نضبط البايظ دعايات مال البايظ. اليوم شهر 12/15. طبعا بالمناسبة شباب، طبعا حتى الشاشة يمكن تلاحظون عليها عصير، بس الله يحب ولاد الزبون، لا البورد اشتغل عنده ولا الشاشة اشتغلت عنده، ما شاء الله. الله يرزقنا مثل حظه. الماوس اشتغل مثل ما تشوفون شباب. اكثر شي كنت خايف منه التاتش باد اشتغل. مثل ما شفتم شباب، عملية تصليحها كانت شوية مزعجة، بس رجعناها وضع الشركة. باقي عندنا بس انه ننظف القشر مالها تنظيف خارجي ونسلمها الصاحبة. تحياتي لكم، شكرا على المشاهدة، ولا تنسونا بالاشتراك بالقناة شباب. شجعونا على الاستمرار، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس حتى تجيكم اشعارات لما ننزل شيء جديد. وهمين اذا عجبك الفيديو اعمل له لايك، وشكرا على المشاهدة مرة ثانية. في امان الله، نلتقيكم في فيديو جديد ان شاء الله.